صباح الخير تشيرت خياتي، كي راكم غاية؟ لاباس الحمد لله. ها يا مهمتي وخيتي، مرحبا بك. اليوم اصبحت ولك الصح ما نكذبش عليكم، نضت 11 تقريبا، خليت الراجل راح يخدم. ها يا مهمتي وليت عاودت رقدت شوية، ريحت عقلي من داك التعب ولا عليا تاع العيد والخرجه. ها يا حبيبتي هنايا نط، كي نط كنت نخمل شوية ال chambre، نبدل les draps. راه عندي القش كيما راكو تشوفوا، غسلته البارح نطبقه. هيا ما عنديش وين ننشره، راني ندير غير في ال sèche-neige كيما راكي تشوفي حبيبتي. هيا الحمد لله يا ربي راه ينشف لي مليح. هيا نطلعوا شوية ال rideau كيما راكو تشوفوا، خلو يدخلنا هوا تاع ربي. ما غير نوض الصباح، ما نوضش الصباح الله غالب خياتي، جبتها حتى 11 دوك نوض دوك نوض. هيا راكو عارفين، هيا مع الراجل ما يفطرش هنايا في الدار، ناس في خاطري نوضو لما تصوير حياتي ورانا دائما نقو ونعاودو. هذيك هي خياتي. هيا نقول لكم مرحبا بكم، ما تنساوش ديروا لي داك ال like ولا داك ال j'aime الزين كيما الناس الزينة خياتي، وخلوا لي ديروا لي ال partage، ولا كنت جديدة ديري المتابعة. وخياتي واش تنقول لك، وكان عندي هذا الكاس تاع الشمعة، كانوا عندي زوج، صبحت عليه الصباح كي نوض ندير للراجل القهوة بوركابي. ها يا مهمتي رحت هرستها، واش قال لي؟ قالوا لي شتيرات خياتي، شتا قال لي؟ او قال لي لو كان هرستها انايا نهار نهاري، بصح كي هرستيها انتيا قلتي بحار عليه هدا الشر. ها وخيتي شتا نقول دار الشر، ها وانا هرستها وانا ضربتها. يا امي وتدخل هذيك الكوزين، انا حلفت ما نغسلش معي في الليل خايتي. هاد الايامات تعبت بزاف، هي غير لما تهم وصاي. شوفوا روح لما ديك الكوزينة نقيها نعاودها ونعاود نوريكم، غير مازال ما شريتش ال support شريت خياتي، انا نشري ال support هي ونولي نشارك معاكم ونوريكم كيفاش نغسل معي وكيف كل شيء. هاي دعموني وطلعوني خياتي، هذا ما كان. ها يا ميمتي كيما كتشوفي حالتها كي راهي باينة، تقولي انا لا نقطو ولا انا نغسلو ولا انا اللي دعا علينا كي قال لك واحد مانيش عارفه وين راح. هيا هنا خياتي غسلت المواعين نقيتهم خليتهم هكا شوية تضربهم من الشميسه من الطاقة. ها يا ميمتي هيا نروح نلمد شوية ثاني كيما راكي تشوفي. شوفوا كيفاش نقيتها، خليتها تهضر ال couloir كيما تشوفوا. دوك نديكم جيت الاول نوريكم شوية الدار ثاني. شوفوا الارض راهي تلمع، ما بلاصيتش هذاك الاخر، هذا sanitaire les toilettes. عندي الطاقة هنايا غاية تضرب للحوش. الصاله شوفوا مخليتها خاوية كي تشوفوا، نقيتها معاودتها. ها هي وال chambre بدلت les draps درت هادو les gris كيما راكم تشوفوا، جاوني شابين كيما راكم تشوفوا خياتي. ها يا مولتو نفرح كي تتنقى، قال لها مزينة كان قالوا كان تبقى حباباتي هاكا خياتي. هيا ديري لي like يا بنيتي اللي كي حاكرتني بحيه. هاي انا هذيك الخرده ديك منا ومنا تبالي نقلعها نقص شوية عليا، غير صبروا صبروا. هاي طبقت داك القش، وعندي هادو السلال كيما كنتو تشوفوا ندير فيهم قشه واحدة وقشي وحدي كي حاشاكم يتلمد القش الموسخ. هيا ندير له قشه على جهة وقشي على جهة، نلمد دايرة زوج سلال فوق بعضياتهم، راكو عارفين شوية الضيقه. هي بصح معليش، نهار من نهارات نلمو هذاك كيقولها la coiffeuse، نوريكم les parfums نوريكم ونزيد نلمو. شوفوا الشيات خياتي، هادي الريحة تاع الدار ولا تاع الفراش ولا كيما بغيتي تسميها سميها. شوفي ريحتها تهبل، انا نديرها في les draps في المخايد ونديرها تاني في les ors. شوفي تقعد لك الريحة ما عندي ما نقول فيها، لا اشهار لا والو، تبرد ورا المشاهدة تاع باش ندير الاشهار قش بلا ما تزرع. بغيت نشارك معكم خياتي الدعوة والريحه شابه، هذا ما كان. ها يا خياتي لمهم لنا، شوفوا كيفاش كيف قلت لك قاله مزيان نقال وكان يبقاو ديك الريحة الزينة والدعوة كي تكون نقية. اش تنقول لك، ها كيشوفوا الارض راهي تبان فيها وجهي. هنايا داك ال tapis اللي غسلته عند عزوجتي ها هو، تي هادو ماهوش عاجبيني هنا بالك نوخرهم. انا قلت نشري لهم في ال hall نديرهم هذيك porte-chaussures ولا مش عارف كي يقولها انا خايتي، كي دوك حاجة اللي يديروا فيها الصبابط تجي فوقهم. هاي ما لقيتش وين نحطهم، راني حاطتهم تما. ها يا خياتي كيما راكم تشوفوا راني معلقه غير التلفزيون في الحيط. هيا ونروحو نعاودو نولو ديك المقلوعه تاع الكوزينة خياتي، نديرو الفطور. ها يا حبيبتي. وين فطور تاني انايا العقل راه مودر، ندير العشا هيا باش كيجي الراجل يلقى العشا واجد كما كتشوفي. هنايا غادي نديرو الفلفله، وبغيت ندير شوية الاخر فكريني، غادي ندير شوية كفته، نقلي طبسي بطاطا، ايوا بزاف عليا هذا ما كان جات خياتي. هاكا دوك يجي الوقت نطيب الفلفله تاعي، ها هي انا شويتها. هيا حبيبتي دركا صاي، انا دركا درت الفطور وخليته. هيا مامتي روحي خالتي نتهلا في عميرتي، نروح ندخل نضربها بتدويشه. الله الله كما كتشوفي ندير هذا الماسك هاكا خالتي بطروا هذا. هايا حبيبتي انا هذا ال gel douche نموت عليه، هذا النوعية ال gel douche ريحته زينة. وندير هادو كما كتشوفوا. هايا حبيبتي خالتي كي تكملي قديانك تروح لك شوية ريحه البصلات تبريتي. وحنا نقعدوا غير في الكوزينة كاع ما نتهلاوش في رواحنا، نديرو في هذيك البيجاما زينة. هاي حبيبتي يا والحمد لله. ومن بعد كنا نعاود نولو نوجدو الحشا نحطه نتعشى ونقايتي ونروح نرقد. هذا هو روتيني تاع اليوم حبيبتي. ما تنسينيش ال like ال partage. نسيت باش نحط gel nettoyant تاع وجهي هنايا، بصح كل مرة نشارك معكم حاجة غير الدعم هذا ما كان خياتي. هنا كما كنتو تشوفوا درت سلايطه كما كنتو تشوفوا، درنا شوية كفته، درت الفلفله ودرت الفريز كيما تشوفوا زويت زينات. ومن هذاك الحشا راني خليت على الجهة الفطور راجلي هذه صوص، هذه نوره ولا مش عارف كيسموها، هذه الحمراء top top top. حطيت شوية مايونيز، حطيت الهريسه، هيا والحمد لله.